السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في قناة يوميات إيمي. الفيديو بتاع النهاردة أنا عاملة لكم جولة داخل معصرة مطروح أوليفيا، ودي موجودة داخل محافظة مرسى مطروح على طريق الأبيض. المكنة اللي انتوا شايفينها دي اسمها مكنة جوز الهند، بيتحط جوز الهند من فوق وبينزل زيت، وكمان بينزل الشكل الصلب اللي انتوا شايفينه دوت. ادي كده الازايز اللي فيها جوز الهند. اما المكنة دي مكنة الطحينة. مكنة الطحينة دي بتحط طبعا السمسم من فوق زي ما انتوا شايفين، وكمان بتنزل الطحينة سخنة مولعة وريحتها في منتهى الجمال. حاجة كده طبعا بتتعمل طازة قدام عينك، ولا فيها اي اضافات ولا فيها اي دقيق ولا فيها اي مرارة، بالعكس حاجة كأنك بتاكل حلاوة طحينية يعني. طيب نيجي بقى على الزيتون بتاعهم حاجة كده بسم الله ما شاء الله. ده شكل الزيتون، هو ماشي على السير، والسير طبعا بيفصل القشرة عن الزيتونة، وبعدين بيبتدي ان هو يقوم بعملية العصر، وبعدين بيقوم بعملية التعبئة زي ما انتوا شايفين. ما بيوقفش على كده، طبعا عندهم انواع زيوت كتيرة جدا جدا مختلفة، وانواع كتيرة جدا. الزيوت دي طبعا بتكون لها علاقة بالعناية بالبشرة والعناية بالشعر. كمان هم عندهم زي ما موجود بقى المنتجات اللي انا عرضتها لكم دي. في عندهم كمان التمور، يعني التمر دوت في منه السادة وفي منه بالسمسم وفي منه بجوز الهند. عندهم تشكيلة حلوة جدا من التمور. كمان عندهم تشكيلة كويسة جدا جدا من العطارة. انتوا طبعا هم عارفين ان هم مشهورين هناك بالعطارة اللي زي الفلفل الاسود والكمون والكزبرة والحاجات دي. لو رحتوا هناك هتتبسطوا جدا. وده كان الفيديو بتاع النهاردة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس.